بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي، وأسلم على عبده ورسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون والموجود العلماء الكبائر المبجلين والمستمعون الكرام، أنتم سمعتم من قبل عدة دقائق البرنامج. أنا أظن أنكم فرحتم بهذه الحفلة، أنكم فرحتم جدا في هذا البرنامج، وبهذا أنا أبين أمامكم الخطبة الوجيزة على هذا الموضوع: القرآن دستور الحياة الإنسانية. الوقت ليس بموجود لدينا، لذا أنا أبين أمامكم فقط دقيقة أو دقيقتين أو 3 دقائق فقط. أيها الحاضرون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما، أعني باعتبار التعلم والتعليم. أيها المستمعون والمستمعات، إني أردت أن أسعد بتبيين فضائل القرآن وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. ألا أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ أيها المستمعون استمعوا. القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن هو الكتاب الذي نزل الله لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. القرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية. القرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس لما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء من القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنماذج، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهجه ويسلكوا سلك هدايته إلى الطريق المستقيم. أيها المستمعون، الوقت ليس بموجود، لذا أنا أقدم كلامي على هذا الكلام. كان أنتم تعلمون إلى أين نذهب؟ كم مدة نتواصل عن القرآن؟ متى ننتقل إلى الله وإلى كلامه وإلى رسوله؟ تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكون محببين لدى الله. أكتفي بهذا الكلام، بهذه الكلمات العديدة الوجيزة المباركة، والسلام عليكم ورحمة الله.